لا فرق بين العائدين من مخيمات تندوف وبين إخوانهم داخل أرض الوطن. ومن جهة أخرى أدعو أخي فخامة الرئيس المجيد تبون لحوار أخوي صادق بين المغرب والجزائر من أجل تجاوز الخلافات وبناء علاقات جديدة تقوم على الثقة وروابط الأخوة وحسن الجوار. كما نجدد التزامنا بمواصلة العمل من أجل إحياء الاتحاد المغاربي على أساس الاحترام المتبادل والتعاون والتكامل بين الدول الخمس. شعبي العزيز، إنما تعرف أقاليمنا الجنوبية من تنمية شاملة وأمن واستقرار وبفضل تضحيات جميع المغاربة، ولا يسعنا هنا إلا أن نعبر عن اعتزازنا وتقديرنا لكل رعايانا الأوفياء، لا سيما سكان الأقاليم الجنوبية الذين أكدوا على دوام تشبثهم بمقدسات الأمة وبالوحدة الوطنية والتراب للبلاد. كما نشيد بالجهود الدؤوبة عاش الملك العز الرسمية مغربية والبرلمانية ومصاريف المؤسسات الوطنية من أجل الطي النهائي لملف وحدتنا التراثية.